استطاع العلماء مؤخرا أن يكشفوا عن السر الغامض وراء غرق أكبر عابرة محيط، وهي السفينة تايتانيك، والتي تعرضت لحادث مريع في عرض المحيط الأطلنطي، وذلك في الساعة 11 مساء من يوم 14 من إبريل عام 1912، والذي تسبب في غرقها بالكامل في غضون 3 ساعات فقط. ومع بزوغ فجر يوم 15 وتحديدا في الساعة 2:03 صباحا كان جسم السفينة قد اختفى تماما من على السطح الجليدي للمحيط. وكان نتيجة الحادث زهاق أكثر من 1500 روح، والذين لقوا حتفهم ومثواهم الأخير في أعماق المحيط، وهم ما يمثلون أكثر من ثلثي عدد الأشخاص الذين كانوا على متنها، حيث كان يقدر عدد الأشخاص على متنها بحوالي 2224 فردا، مما يجعله بذلك أحد أبشع الحوادث البحرية في التاريخ. يرجع السبب الرئيسي لتحطم السفينة وغرقها إلى ارتطام السفينة بجبل جليدي في المحيط، أو على الأقل هذا ما قيل لنا حتى الآن، ولكن العلماء استفاضوا في دراسة هذا الحادث المريع، وقد توصلوا مؤخرا إلى تفسير له، وسوف نسرد لكم خلال هذا المقطع تفسيرات العلماء وكشفهم عن سر غرق السفينة تايتانيك، والذي ظل مختفيا لأكثر من 100 سنة. كان طول السفينة يبلغ حوالي 269 مترا، وعرضها 28 مترا، وبلغ ارتفاعها 53.3 مترات، وبمساحة داخلية تسع حتى 64 طنا و328 كيلوغراما. كل هذه المواصفات جعلت من السفينة تايتانيك سفينة لا يمكن مضاهاتها على مر الأزمان والعصور، ولا يمكن تحطيمها أبدا، حيث كان على الأشخاص الذين صعدوا على متنها أن يسيروا عدة كيلومترات كي يقطعوها من أولها لآخرها، وكذلك للتمشية بين أروقتها. ويذكر أن العاملين عليها استغرقوا أسبوعين بالكامل كي يستطيعوا حفظ الأماكن والطرقات على ظهر هذا البناء العظيم. كما كانت تضم أيضا 4 مداخن كبيرة جدا، إذ إن كل واحدة منهم كان يبلغ وزنها حوالي 60 طنا، كما بلغ ارتفاع الواحدة منهم أيضا 24.8 مترات فوق سطح الباخرة. في الحقيقة أنها طويلة جدا، ولكنه أمر بديهي وضروري كي يجنب الركاب التعرض لتلوث 100 طن من العادم يخرج يوميا من هذه المداخن، والتي تم تصميمها بزاوية انحراف 30 درجة، وهو أمر مذهل وليس له مثيل. ولعل الأمر الأكثر ذهولا هو تكلفة هذه الباخرة، والتي تطلبت في إنشائها 7,500,000 دولار، وهو ما يقارب حاليا حوالي 166 مليون دولار. وعلى الرغم من ذلك فإنها تعد أقل تكلفة من تكاليف إنتاج الفيلم السينمائي الأمريكي تايتانيك، والذي تم عرضه عام 1997، حيث بلغت تكلفة إنتاج الفيلم 200 مليون دولار. تم إنشاء سفينة تايتانيك في حوض هارلاند وولف لبناء السفن في بلفاست، والتي تعرف حاليا بأيرلندا الشمالية، حيث استعين بأكثر من 3000 عامل ومهندس لبناء هذه السفينة العظيمة، وكانوا يعملون بشكل متواصل طوال 6 أيام في الأسبوع، كما استغرقت في بنائها 26 شهرا من العمل الدؤوب، وذلك كي يخرجوا هذه التحفة الفنية الشديدة الدقة والمتانة. لك أن تتخيل كيف لبناء ضخم مثل هذا يبلغ ارتفاعه 20 طابقا يسير على سطح الماء، إنه لأمر غاية في الخطورة، ويستلزم دقة بالغة في الأداء والتنفيذ، وهو الأمر ذاته الذي كان يعود بالخير الوفير على عائلات العاملين بها، إذ كان كل عامل يتقاضى 2 جنيه استرليني أسبوعيا. في الحقيقة إنه حاليا لا يساوي الكثير، ولكنه في ذلك الوقت كان يعد راتبا مجزيا جدا. ولكن للأسف لقي 8 أشخاص حتفهم أثناء عملية تشييد السفينة، وجرح نحو 246 شخصا لإتمام صرح عظيم ومعقد مثل هذا. وقد توصل العلماء مؤخرا لسبب آخر وراء غرق السفينة غير اصطدامها بالجليد، وهو حريق شب داخل السفينة.
كان واحد من العاكفين على البحث حول هذه القضية وهو بروفيسور سينان مولوني، والذي ظل يحقق ويجري أبحاثا حول كيفية غرقها لمدة دامت أكثر من 30 عاما. وقد لاحظ في إحدى صور حطام السفينة بقعة سوداء بلغ طولها 9 أمتار. وقد قام سينان بجمع أكبر عدد من الصور للسفينة أثناء فترة بنائها، وكذلك قبل انطلاق رحلتها الأولى والأخيرة. وتأتي الفرضية الجديدة التي وضعها لتشير إلى أن هناك حريقا نشب في بدن السفينة التي كانت تشتعل بشكل خفي، وأن ذلك استمر لمدة 3 أسابيع متواصلة تقريبا من دون أن يلاحظه أحد، إلى أن كانت الليلة المشؤومة. كما زعم مالوني أن أمر هذا الحريق لابد أنه ظل طي الكتمان، وأن السفينة وضعت في وضع معكوس في الأحواض بميناء ساوثهامبتون لمنع الركاب من اكتشاف التلف. وأضاف أن إدارة السفينة كان لديها علم بهذا التلف، مما أدى إلى تمزيقه وخرقه على الفور لحظة اصطدامه، وعجل من عملية الغرق. وقد أخفوا هذا الأمر واحتفظوا به لأنفسهم كي لا يتعرضوا للخسارة والإفلاس. وذيع أيضا خبر عدم وجود مادة الكربون التي تساعد على إصلاح السفينة وإعادتها صلبة، إذ استنفذت السفينة كميات الكربون الموجودة كلها، وأخذت كميات أخرى من سفن ما زالت قيد الإنشاء، وذلك بهدف إكمال تشييد أكبر بارجة على ظهر الأرض في أسرع وقت ممكن، لأن مسألة إلغاء الرحلة أو تأجيلها لم يكن مقبولا من ناحية الملاك. وقد تم وضع السفينة بوضع معكوس كي لا يلاحظ الركاب ويكتشفوا الأمر وتؤجل الرحلة أو تلغى تماما. وبالفعل انطلقت الرحلة في الموعد المحدد لها، وانبهر الجميع بتصميمها الداخلي الفاخر الذي بني على طراز فندق الريدز بلندن. والتفت السلالم الخشبية العريقة بطول 7 طوابق من أصل 10، وقد غطتها النقوش والرسومات البارزة. وكان نوع الخشب المستخدم في السلالم خشب البلوط الأصلي، وطليت أجزاؤها بالبرونز اللامع. احتوت الدرجة الأولى بالسفينة على حوض سباحة دافئ، وصالة للألعاب الرياضية، وملعب سكواش، وحمام تركي وحمام كهربائي، وصالون تجميل نسائي ورجالي، ومقهى ذي شرفة. وقد استعين بأكبر الطباخين بالعالم لإعداد العشاء والوجبات على متن السفينة. كما ضمت جريدة تصدر يوميا تحت عنوان أيام الأطلنطي. ولم يكن غريبا تخصيص مكان للكلاب على متن سفينة هائلة مثل هذه، حيث كانت تتمتع بكافة الامتيازات التي يحظى بها أي حيوان أليف من غذاء وتمشية ومكان للنوم. أما عن حمولة السفينة فقد ضمت 15,000 قنينة من المياه المعدنية، و20,000 زجاجة من البيرة، و8,000 قنينة من الخمر متعددة الأنواع والأشكال، وكذلك 8,000 قاطع سيجار. وعلى الرغم من ذلك لم تحتوي السفينة على أي من النظارات المعظمة، على الرغم من أهميتها في مثل هذه المواقف، والتي كان من الممكن أن تكون طوق نجاة للسفينة بأكملها إذا ما تم استخدامها آنذاك. ولعل هذا يعد مظهرا آخر من مظاهر سوء الطالع الذي رافق السفينة منذ إقلاعها من الميناء. والجدير بالذكر أن السفينة لم تكن مزودة بنظام إنذار جيد، حيث كان من المفترض أن يراقب الحراس القائمون على حراسة السفينة من الخارج الأجواء المحيطة بالسفينة والتعامل مع الوضع بأسرع ما يمكن، مستخدمين في عمليات المراقبة الخارجية نظارات معظمة خاصة بالسفينة، والتي كانت محفوظة في مقصورة خاصة داخل السفينة، ولا يمكن أن يفتحها إلا القائد الثاني للسفينة ديفيد بلير، والذي تم استبداله قبل الإقلاع ب3 ساعات. ومن سوء الحظ أنه نسي أن يعطي هذا المفتاح للضابط البديل له من شدة السرعة عند مغادرة السفينة، ولم يتم اكتشاف هذا الأمر إلا بعد 3 أيام من انطلاق السفينة. تجدر الإشارة إلى أنه إذا كان طاقم السفينة لديه هذه النظارات المكبرة لكانوا قد انتبهوا للجبل الجليدي بفترة معقولة تمكنهم من الانحراف عن زاويته وتجنبوا الاصطدام به. كما كان من الممكن تفادي الاصطدام إذا ما كانت السفينة تبحر بسرعة معقولة وليس بسرعتها القصوى التي كانت تسير عليها آنذاك. وقد تم الكشف عن أن السفينة كانت تسير على سرعة تفوق السرعة المحددة لها أيضا.
أمر آخر زاد من الحادث بشاعة هو أن السفينة كانت من المفترض أن تكون مزودة بقوارب نجاة تكفي لكافة الركاب، أي أنه كان من المفترض أن يكون هناك 60 زورقا للطوارئ، ولكن للأسف اكتفى مصمم السفينة كارلايل بتزويدها ب48 زورقا فقط. ولكن ما حدث على أرض الواقع كان أقل بكثير، إذ حملت السفينة على متنها 20 زورقا فقط. قيل فيما بعد أن المسؤولين لجأوا لهذا التخفيض عن عدد الزوارق لنواح جمالية في شكل السفينة، ظنا منهم أن السفينة ستبدو مكتظة جدا إذا ما حملت 48 زورقا، وكنتيجة لذلك لم يكفي 20 قاربا سوى حمل ثلث ركاب السفينة فقط. فلم يكن من المتوقع أبدا أن تغرق السفينة بهذه السرعة. كان هناك دائما وقت لوصول سفن أخرى لإنقاذ الركاب، ولكن دائما تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، وفاقت السفينة تايتانيك جميع التوقعات بإزهاقها لأرواح كثيرة. كما ألغى قبطان السفينة إدوارد جون سميث عمليات التدريبات الاستكشافية اليومية في صبيحة يوم الحادث، ولم يعلم أحد سبب قراره هذا، على الرغم من أنه تلقى بعض التحذيرات من قبل بشأن وجود بعض العوالق الجليدية في تلك المنطقة، وهو الأمر الذي أخر من عملية إنزال القوارب لنصف ساعة، فيما أن وقتها الطبيعي 10 دقائق فقط. وألقى بعضهم اللوم على القائد سميث لأول مرة أن أول قارب يكون نصفه فارغا، حيث كان من المفترض أن يحمل 65 ناجيا، وقد أمر القائد أن يصعد عليه 27 شخصا فقط. ولقد سمح الركاب بهذا الأمر لأنهم في بادئ الأمر لم يريدوا ترك السفينة، إذ إنهم لم يكونوا مدركين أن السفينة ستغرق بالفعل وأنهم في خطر كبير. في عام 2012 اكتشف الباحثون أن القائد سميث قد أخفق في اختباره الأول في الإبحار، على الرغم من أنه اجتازه فيما بعد، فإنه قد أخفق في أهم رحلة إبحار في حياته. وقد أطلقت السفينة بعد وقوع الحادث عدة إشارات نداءات استغاثة لواحدة من السفن العملاقة والتي كانت على مسافة قريبة منها، وهي السفينة SS كاليفورنيا، ولكنها تجاهلت مشاعل الطوارئ التي أطلقتها تايتانيك في السماء، وكانت النتيجة أنه تم إقالة قائد السفينة SS كاليفورنيا عن العمل. ولكن كشف الباحثون المعاصرون براءته، لأنه من الممكن أنه لم يفسر إنذارات الاستغاثة، لأن انعكاس الضوء في السماء من الممكن أن يحدث نتيجة سقوط ضوء القمر على القمم الجليدية، محدثة هذا الطيف المضيء في السماء والذي يشبه كثيرا ضوء الاستغاثة. كل هذه الملابسات كانت سببا في وقوع أكبر حادث سلمي بحري في التاريخ، سواء الحريق في جسم السفينة أو غياب النظارات المكبرة أو القوارب أو انعكاس ضوء القمر في هذه الليلة، كلها مسببات لنفاذ قضاء الله في هذه السفينة والتي قدر لها أن تغرق في رحلتها الأولى. تعددت الأسباب والمصير واحد. هذا الحادث المروع الذي راح ضحيته مئات الأشخاص وحير الكثير من العلماء والباحثين طوال عقود طويلة. شكرا لكم على مشاهدة الفيديو، لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.